عرفتوه. عزيزاتي أعزائي الطلبة، اليوم غادي نتكلموا على مدرسة أخرى هي من المدارس أو من المعاهد الجد مطلوبة بعد البكالوريا، واللي عندها آفاق كبيرة وكتمكن الخريجين من آفاق جد مهمة عندنا هنا في المغرب، وهي l'École nationale d'agriculture de Meknès, ce qu'on appelle l'ENAM. Alors, l'ENAM, هذه l'école ديال مكناس هذه تأسست في سنة 1942، يعني في أيام الحماية قبل الاستقلال، وكانت فيها غير الباك بلس 2. من بعد طورات ومشات في الكورسوس ديالها باش تكون مهندسين زراعيين ولا مهندسين فلاحيين في التكوينات ديال 5 سنين. اذا ما هي هذه المدرسه، وشنو هما لي سيكل دو فورماسيون اللي كاين فيها، وشنو اللي كتخول لينا من بعد مع المقررات اللي كيدرسوا فيها. اذا هذه المدرسه لينام نقدر نقول لكم الاول بانه لو تو دو شوماج في الخريجين ديالها يكاد يكون منعدم، يعني من 0% حتى ل 2%. يعني ما كي الخريجين ديالها ما كيشوميوش. علاش؟ لانه ما تنساوش حنا في دوله في المغرب دوله فلاحيه بامتياز، يعني ماشي حنا دوله بتروليه ولا دوله صناعيه ولا تتعامل. الاقتصاد ديال المغرب تعتمد بالضروره بالدرجه الاولى على الفلاحه ثم السياحه. اذا الفلاحه المغرب كله اراضي زراعيه، وشفتوا اليوم التوجه الكبير ديال الدوله نحو استصلاح الاراضي ونحو يعني العمل على تنميه الفلاحه وعلى تطويرها. وكان اليوم تنتكلموا على الحزام الاخضر الى اخره، بمعنى انه هذا التوجه ديال هذه المدرسه والخريجين ديالها لابد كيلقاو فين يخدموا، يا اما مع الدوله لانه غتكون تابعه لوزاره وزاره الصيد البحري والفلاحه والصيد البحري، وهنا راه يمكن الخريجين تيخدموا في هذا القطاع العمومي مع الدوله مع وزاره الفلاحه والصيد البحري، او لا في اطار الخاص الخصوصي في الميدان الخصوصي، او لا في مشاريع خاصه. انا كنعرف مهندسين اللي هما تخرجوا من هذه المدرسه واللي من بعد ما كانوا خدامين يعني في الميدان الخصوصي مع بعض ملاكي الضيعات وكذا، داروا مشاريع ديالهم خاصه ومشاو في مشاريع اللي اما ديال بيع المواد الفلاحيه ولا الادويه الفلاحيه وكذا، وداروا مشاريع كبيره. يعني انه يعني من بعد ما اش غادي يمكن يدير الانسان، الافاق راها كاينه، الافاق كثيره وافاق مفتوحه. الدراسه في هذه المدرسه هي دراسه يعني اولا كتخول الطلبه باش يكونوا في الداخليه، دونك عندها سيستيم انترن، كاينه انترنا. ما كاينش مشكل في هذه المساله. الدراري ما غاديش يمشيو تكريو ولا كذا، راه كاينه الداخليه. بالنسبه التكوين تينقسم لدو سيكل. كاين واحد سيكل بريباراتوار تحضيري، عاد سيكل دي زانجينيور مهندس. سيكل بريباراتوار بيان سيكل دو بريباراسيون فيه 2 ans. 2 ans دو بريباراتوار هذه تتقراو فيها جميع المواد اللي مهندس ان انجينيور يعرفها، مات فيزيك شيمي لا جيولوجي لا بيولوجي فرونسي ايتترا. في نهايه السنه الاولى لا بروميير اني كديروا ان ستاج في واحد الاكسبلواتاسيون اغريكول، في واحد لا فيرم، في واحد الضيعه. غالبا ما هذا لو ستاج ديال لا بروميير اني كيدوزوه الطلبه فرنسا، يعني عند بعض الشركاء ديال المدرسه فرنسا في شي ضيعه في شي فيرم في اون اكسبلواتاسيون اغريكول، وكيدوم 45 يوم نوغي لوجي مع واحد لا بتيت بورس. من بعد على فان ديال 45 جور كيديروا واحد تقرير على هذاك لو ستاج. لا دوزيام اني كذلك عاده ما كتنتهي هي بان ستاج وان بتي رابور. ستاج اللي كدوزوه كذلك في
في ضيعه من الضيعات اللي يكون عندهم شراكه مع المدرسه واللي كدوزوا فيها واحد الوقيته وكديروا ان ستاج ومن بعد ان رابور. هذا بالنسبه للسيكل بريباراتوار اللي فيه 2 ans. من بعد السيكل d'ingénieur. Le cycle d'ingénieur هذا فيه les 3 semestres 3 premiers semestres كيتسموا ان ترون كومان، يعني جميع الطلبه كيشوفوا toutes les branches agricoles في les 3 premiers semestres. Après كتبدا لا سبيسياليزاسيون، ابتداء من سيمستر 4 كتبدا لا سبيسياليزاسيون، وعندهم في المدرسه تقريبا 6 ديال لي سبيسياليزاسيون. عندهم لا بروميير سبيسياليزاسيون l'arboriculture fruitière. Alors l'arboriculture fruitière هاد الشعبة زراعة الأشجار المثمرة تعرفوا أنها من الشعاب المهمة جدا واللي عندنا فيها واحد نقص كبير، خصوصا وأن الدولة الآن متجهة لهذه المسألة ديال الإكثار من زراعة الأشجار وتعهد الأشجار، وأن يعني المهندسين في هذا المجال مطلوبين بزاف. وانتم إلا دخلتوا الإحصائيات ديال الخريجي ديال هذه المدرسة غيتلقاو بأنه كاين إقبال على هذه الشعبة هذه، على هذا التخصص هذا، لأنه مطلوب في التيران، مطلوب على برا. سبيسياليزاسيون الثانيه انجينيور اغرو ايكونوميك، يعني هندسه الاقتصاد الزراعي. سبيسياليزاسيون الثالثه انجينيور دو ديفلوبمون، هندسه التنميه او انجينيوري دو ديفلوبمون. الرابعه برودكسيون انيمال اي باستوراليزم، يعني الانتاج الحيواني والرعي. الخامسه لا بروتيكسيون دي بلانت اي دو لونفيرونمون، حمايه النباتات والبيئة. والسادسة سيونس تكنيك دي برودكسيون ديجيتال، يعني علوم وتقنيات الإنتاج النباتي. كما قلت لكم هاد لي سبيسياليزاسيون كيتداروا ابتداء من السيمستر 4. في لافان السيمستر الاخرانيه كديروا واحد تكون ابل بي اف، يعني بروجي دو فان ديتود، اللي كيكون هو السيمستر الاخر هذاك تدير واحد البحث شامل على التخصص اللي خديتي وعلى لو سوجي الموضوع اللي خديتي، وكتحط تدير فيه واحد البحث وكتكون لا سوتونس في لا فان دو لاني هي اللي كتخول لك انه تاخذ في الاخر مع النقاط ديالك تاخذ هذاك الدبلوم دي انجينيور اغريكول. مهمه بزاف هذه المدرسه، مهمه لانه كاينه وحده في المغرب، ما كاينينش بزاف مالوغوزمون، كاينه وحده كاينه في مكناس، وهذه المدرسه تقريبا كل سنه ما كتفوتش 130 يعني طالب، ما عندهاش ما كتفوتش اكثر 125 130 طالب كل سنه. عاده هذه المدرسه كانت كدير لا بري سيليكسيون وعندها واحد لو سوي، مثلا كانت تدير بالنسبه للباك اغرو 12، باك بروغري 1360، باك سيونس مات سي 56، باك سيونس مات بي سي 69، باك بي سي 1715، باك اس في تي 1545. هذه عندكم واحد النظره غير باش نعطيكم نظره على كيف كانوا لي سوي، حيت كانوا كيديروا هاد البري سيليكسيون من بعد كيدوزوا ان كونكور ايكري. الوغ المفاجاه اليوم وديال هاد الشريط هو انه هاد المدرسه لغات لو كونكور، ما بقاش عندها لو كونكور، وغادي تعتمد كيف لي زوتر ايكول اللي ذكرنا عليهم قبل اللي هو لو ان سي جي والانسا، ما غادي دابا غادي يولوا هما 5 ديال ليكول في المغرب اللي حيدوا لورال، اللي كانوا كيستعملوا اللي حيدوا المباراه، حيدوا الكونكور اللي كانوا كيستعملوا كونكور ايكري واورال، وحيدوا هاد لي كونكور. بالنسبه لنا كانت كدير عندها غير الكونكور ايكري، دابا حيداتو، غادي تعاود التاليه لا سيليكسيون. ولا سيليكسيون بالنسبه لنا وهذا كتخالف فيه مثلا لو ان سي جي، الا كانت لو ان سي جي غادي تاخذ 25% من لو ريجيونال و75% من الناسيونال باش تعطي لا نوت دو سيليكسيون. لينام غادي تاخذ غير لا نوت ديال لو ناسيونال، ديال ليكزامان ناسيونال، هي اللي غادي تعتمد في لا سيليكسيون.
بمعنى اشنو غادي يكون عندنا كما شرحت لكم في لو ان سي جي، ما غادي تكونش لا بري سيليكسيون ولا لا سيليكسيون، غادي يكون لو كلاسمون. لو كلاسمون غير هي مازال لحد الان ما وضحش عندنا، لانه مازال ما خرجتش لي كريتير كيفاش غيدير هذا لو كلاسمون. واش غيدير واحد لا نوت وحده، مثلا غادي تشوف اعلى المعدلات في البكالوريا وغادي تبدا تاخذ الناس اللي دفعوا ليها 500، غادي تاخذ بغات 130، الا لقات 130 كلهم ما بين 19 و 18 شونس راه غادي تحبس. او لا واش غادي دير لي سيليكسيون واحد العدد في البكالوريا، الباك اغرو وباك سيونس مات بوحدو، باك سيونس مات بي بوحدو، باك بي سي بوحدو، باك اس في تي بوحدو كيما تدير في لا بري سيليكسيون. لحد الان مازال ما واضحش. اللي اساسي هو انه راه لانسكريبسيون بدات غير البارح، دونك تسجلوا وانتظروا حتى يخرجوا النتائج، يكون بعدا كاين هذيك لا بري انسكريبسيون اونلاين راه مطلوقه تسجلوا فيها، وغادي ننتظروا حتى يخرجوا لي ريزولتا ديال البكالوريا ويتعلم على يعني النقطه اللي طالبه. من بعد ما غادي ندفعوا لي دوسيي ديالنا وندفعوا الترشيحات ديالنا، وغادي نشوفوا ديك الساعه ان شاء الله اشنو غادي يكون. اتمنى لكم ان شاء الله بحول الله التوفيق. الى عجبكم هذا الفيديو ديروا لايك واشتركوا معنا وفعلوا الجرس باش يجيكم يعني معلومات اخرى، لانه غادي نتحدثوا على مدارس اخرى. غادي نديروا شريط اخر على ليسكاو من بعد البكالوريا، وغادي نديروا على لي فاك دو ميديسين، فاك دونتير، لينسام الى غير ذلك. فابقوا معنا ان شاء الله بحول الله، وبالاشتراك ديالكم وتفعيل الجرس غادي ننزل لكم كاع هذه المواعيد. الى ذلك الحين استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.